في معلومة متداولة الأيام ديت عن تمثال الفارس اللي راكب على ظهر الحصان بتاعه. التمثال دوت بيكون في كذا ميدان في العالم كله، مش بس في مصر. كمان التمثال ده بيكون ليه كذا شكل للحصان بتاع الفارس، ويقال إن من شكل وقفة الحصان بيتعرف إذا كان الفارس اللي على ظهر الحصان ده مات أثناء المعركة ولا مات بتأثير جرح أو مات بطريقة أخرى. ويقال إن لو شكل الحصان بتاع الفارس دوت كان واقف وقدميه الأولانيين مرفوعين من على الأرض، فده بيدل إن الفارس اللي على ظهر الحصان ده مات أثناء معركة. أما لو كان جميع أرجل الحصان كانت واقفة على الأرض، فده بيدل إن الفارس اللي على ظهر الحصان ده مات موتة طبيعية. أما لو كان الحصان واقف وقدم واحدة بس هي اللي مرفوعة من على الأرض، فده بيدل إن الفارس اللي على ظهر الحصان مات متأثر بجرح أثناء المعركة. الكلام ده بقى ملهوش أي إثبات في التاريخ، وده لأن تمثال الإسكندر الأكبر اللي موجود في محافظة الإسكندرية بيصور الإسكندر الأكبر وهو راكب على حصان ورافع الحصان قدم واحدة، وده معناه إن الإسكندر الأكبر مات متأثر بجرح أثناء معركة. والمعلومة دي مش صحيحة بالمرة، لأن الإسكندر الأكبر مات متأثر بحمى المستنقعات وهو رايح يغزو البلاد الأخرى. وده كان فيديو النهاردة يا صديقي، سلام.